ولد عنده 4 سنين واخته نص عمره. الولد بقى عنده 100 سنه، يبقى اخته عندها كام سنه دلوقتي؟ 50 سنة. يا لهوي. غلط. تصدق السقف عندنا حلو قوي. 50. غلط. ماشي ما انا عارف غلط. ما انا عارف اني بجاوب غلط. 95 سنة 95 سنة بتبقى الأخت نص عمره. 95 سنة انت اسمها قلتي 50؟ 95 سنة. لا، غلط. ثانية 98. برافو صح، برافو صح. ولد عنده 4 سنين واخته نص عمره. يبقى لما هو عنده 100 سنة هي عندها كام؟ 98. برافو، دي عارفه الفزوره وحلها. هو مش هيعيش، هو 100 سنة عايش ازاي؟ ها 98. برافو. انا مش قلت ما تغششهاش؟ غش بهدوء. هو أكيد مش 50. أكيد مش 50. هو ده اكيد. اكيد مش 50 خالص يعني. مش محتاجه حاجه يعني. الولد عنده 100 سنه. في ايه؟ سنتين. ايه انتوا بتقولوا؟ عيل امك ما تفهمهاش دلوقتي. نص. عمره. في حاجة هنا. يا رب نركز. يعني اتمنى نركز والله.